السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من برج السويس. النهاردة هنكمل موضوع العصافير وازاي تعرف ان العصفورة قربت على انها تبيض. دلوقتي ده الذكر ماشي. احنا بدأنا علقنا البياضة ماشي، بقالها يومين وهي بدأت تنتج. هوريكم دلوقتي الأنثى. الأنثى طلعت اهي ماشي، بسم الله ما شاء الله. ادعوا لنا ولأنفسكم بالبركة. ده اللي هو على الأرض ده هو أكل هما قشروه ودخلوه جوه علشان تاكله وهي راقدة على البيض. دي الأنثى اهي بس يعني. الأنثى بتكون لما تكون قربت على البيض بتكون مراخيرها بني خالص، بتكون مناخيرها بني خالص زي كده اهي اهي زي كده. مناخيرها بتكون بني خالص. ثانية اوريها لحضراتكم اهي، بتكون مناخيرها كده. دي كده يبقى قربت انها تبيض. طول ما هي بتبيض بقى بيكون مناخيرها اللون ده. لما ترجع تاني تخلص موسم الانتاج بتاعها والبيض ترجع مناخيرها بتكون بيضة تاني. هو الذكر عايز يخليها تخش جوه. كده فلارس مستنبت، وبرضو كسر صدف عشان الكالسيوم، وممكن برضو عظم سيبيا. كسر الصدف اهو. هو ده كسر الصدف اهو. هما بياكلوه. الذكر بيفضل طبعا مراخيره زرقاء زي ما هو. الأنثى بس هي اللي مناخيرها بتتغير وقت الإنتاج. أما الذكر كل ما بيكبر في السن كل ما الأزرق بتاعه بيزيد قوي، ورجليه بتخشن أكتر، ضوافر صوابعه بتطول كده. تعرف إن الذكر كبير في السن. هتبدأوا تعلقوا بياضات ويبدأ موسم الإنتاج بتاعهم. طبعا ممكن تريحهم علشان ما يطلعوش زغاليل مشوهة. ممكن تريحهم بين العش والعش، أو ممكن تشغلهم عشين وتوقف عش مثلا. المستنبتات دي ليها طبعا فوايد كبيرة. لما ان شاء الله بقى البيض يفقس ممكن تبدأ تحط بيض مسلوق او بيض بالبقسماط. هيفيد الزغاليل جامد ويكبرهم بسرعة. طبعا فلارس علشان بروتين كتير. فلارس بيكبر بسرعة عشان فلارس بروتين. اما البلكم دي دهون. ففي الشتاء بتحط بلكم اكتر من الفلارس، يعني بتحط كمية، بتخلط الاتنين على بعض وتحط كمية البلكم اكتر من فلارس، عشان الفلارس ده بيكون بروتين، اما البلكم بيكون دهون فبدفيهم في الشتاء. اما في الصيف هيكون ممكن الاتنين متساويين، وممكن تقلل بلكم تخلي الفلارس اكتر، وممكن تخلي نسبة الاتنين متساويين.
وتبدأ تأكلهم طبعا دنيبة برضو. ده كان موضوع الفيديو النهاردة. لو انت مش مشترك في القناة اعمل سبسكرايب. عايزين نوصل الفيديوهات دي مشتركين كتير عشان تدعموني ان اكمل فيديوهات واقدم كل المعلومات اللي عندي. لو ما كنتش مشترك في القناة اعمل سبسكرايب. ده كان موضوع الفيديو النهاردة. فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد واعمل لايك لو الفيديو عجبك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.